الممثل الشخصي للأمين العام أمام مجلس الأمن نهار 16، وما تناقلته وسائل الإعلام حول مقترح اللي يمكن كنقدمه لتقسيم الصحراء. يمكن لي نقول اولا انه فعلا تقدم، زعما طرح هذه الفكرة في الزيارة الاخيرة ديالو للمغرب، واللي كانت كنظن في شهر 4 من هذه السنه، وفعلا كان المغرب جدد الموقف ديالو الواضح اللي كان بتعليمات من جلاله الملك محمد السادس، يعني تعلن عليه déjà في 2002 لما كانت نفس الفكرة جات من جيمس بيكر باقتراح من الجزائر، كما ذكر ذلك التقرير الامين العام انذاك ديال جيمس بيكر. وكان رد المغرب واضح بان اولا هذا الشيء هذا جديد قديم، c'est du réchauffé. ثانيا بان موقف المغرب بحال اللي كان في 2002 راه هو اليوم، بان المغرب بحال اللي اكد ذلك جلاله الملك لا يتفاوض حول صحراءه، ولا يتفاوض حول سيادته على الصحراء، ولا يتفاوض بشأن وحدته الوطنية. المغرب يتفاوض بشأن نزاع إقليمي مع بلد جار ينازع المغرب في سيادته على أرضه. ولكن الصحراء وسيادة المغرب ووحدته الترابية ما عمرها كتكون فوق طاولة المفاوضات، ما عمرها تكون مجال لتفاهمات ولا توافقات ولا هذا. وأكد الوفد المغربي آنذاك للسيد ميستورا بأن مثل هذه الأفكار مرفوضة وغير مطروحة نهائيا، وبأن المغرب لن ولم يقبل أن حتى يبدا يسمع لها، لأنها تتعارض مع الموقف المبدئي للمملكة المغربية وموقف كل المغاربة بأن الصحراء مغربية وبأن الصحراء كلها جزء لا يتجزأ من التراب المغربي. ولكن اللي بقى هو أن مادام السيد ميستورا هضر على هذا الموضوع، وكان عليه يذكر منين جاتو هذه الفكرة، شكون اللي وحالو بها، وشكون هي الأطراف اللي شجعته على أنه يطرحها بحال اللي قدمها لنا في أبريل، وبأن واش هي مبادرة ديالو ولا مبادرة ديال أطراف معينة اللي وحات ليه بأنه يعاود يطرحها. هذا اللي مهم في العملية، وهاد الأطراف هذه بأي خلفية وبأي منطق وحات له ولا دفعته أنه يعاود يحيي هذا الاقتراح اللي بحال اللي قلت ولد ميتا، لأن من الطرح ديالو كان مرفوض رفض نهائي. نفس الأمر يتعلق بما ذكره السيد الممثل الشخصي فيما يتعلق بتوسيع أو التطوير أو تفصيل مبادرة المغربية للحكم الذاتي اللي قال بأنه حان الوقت باش المغرب يقوم بها. الموقف المغربي واضح ومبني على 4 النقط. أولا، مبادرة الحكم الذاتي هي نقطة وصول ماشي نقطة بداية. C'est un point d'arrivée, ce n'est pas un point de départ. ثانيا، بأن هذه المبادرة عندك كتحظى بدعم متواصل على المستوى الدولي والأوروبي في إطار الدينامية اللي خلق جلالة الملك، واللي شفنا الدعم سواء من خلال القنصليات، سواء من خلال المواقف ديال القوى العظمى أو مواقف الاتحاد الأوروبي أو غيرها. فهذه المبادرة واخدة الطريق ديالها كالإطار اللي المجتمع الدولي كيشوفه كإطار الحل لهذا النزاع الإقليمي. ثالثا، بأن هذه المبادرة عندها خطوطها الحمراء التي ما كتقاش، وعندها مجالات اللي فيها يمكن يكون فيها تفاصيل، ولكن كاين نقط حمراء، كاين أسس اللي ما كتقاش في هذه المبادرة، سواء في مختلف جوانبها. وهذه المبادرة نهار الأطراف الأخرى تعبر على استعدادها بأنها تدخل في مسار اللي هي الأرضية الوحيدة ديالو هي مبادرة الحكم الذاتي، آنذاك في احترام للخطوط الحمراء اللي موجودة عاد كيكون الحديث شنو هي الأمور اللي كتحتاج تفصيل. ولكن في غياب انخراط جدي، انخراط واضح علني للأطراف الأخرى في مسلسل على أساس مبادرة الحكم الذاتي، فهذه الأمور هذه غير مطروحة وسابقة لأوانها. شكرا.